مرحبا بكم حبوباتي. نديرو شليطه. الوصفة تاع اليوم نبداو نشويو الفلفل تاعنا، فلفل حلو وفلفل حار، حبه طوماطيش والثوم. بعد ما شويناهم نقطعوهم هكذا. نزيدو نقطعو الحبة تاع الطوماطيش des petits carrés. نرابيو الحبة تاع الثوم تاعنا فوقها ونحطوها فوق النار، نضيفوا لها الملح ونبداو نخلطوها حتى تشرب لنا الماء تاعها. بعد ما شربت لنا الماء تاعها نحطوها في الطبسي. انا نجيب فرشيطه، نجوز بالفرشيطه هكا شليطه تاعنا تكون واجدة. نديروا لها زيت الزيتون، هنا بعد ما طابت لي شليطه تاعي بالصحة والراحة. ما تنساوش ديروا j'aime اذا عجبتكم الوصفة. شكرا.